ام رسالة يمه، شلونك؟ شلون جواك الله يمه، شخبارك؟ شلون عافيتك؟ من البصرة للناصرية للعمارة. الله يحفظك، الله يحفظك يا يمه، الله يديمك. اهلا وسهلا. الله يستر عليك والله يكون بعونك. طلب اطلب من عندك. الله يحفظك، طلب صغير اطلب من عندك. انا بخدمتك يمه. مخدوم، انا والدة الشهيد هاي الصوت يمه، تريد مقطع صغير للوالدة والشهيد تلعب شوية. انا ابويا ما صبرك. ايوه. وانا بخدمتك ان شاء الله، واعدك انك شيء خاص لك. الله يحفظك ان شاء الله، لأميمتك ولروحك. كافي كافي. الله يحفظك. مخرجنا اقطع المقطع. بعبارتي المطروح. هذا المقطع مؤلم حقيقة، يعني هذه احدى امهاتنا الغاليات اللي عندها وليدها شهيد، من اتصلت بيك، الله يعينها والله يعينك طبعا علي، لانه هيك طلب مو سهل، ام تطلب انه ينكتب لابنها، احساس صعب. والله يا ابو حيدر، شوف، انت جوز وصلت لك بس هاي الام، يعني اذا اقول لك ثلاث ارباع امهات الشهداء هن دائما على اتصال وياي. الله يصبرهن والله يرحم اولادهن. شو كتبت لها علي هذا؟ انا هسه ما اقدر اسولف، يعني مو هاي السوالف اكبر مني يعني. احساسه مؤلم هذه القضايا. لا، هي هاي بحد ذاتها النعمة الكبيرة اللي رب العالمين ينطيك اياها، والمفروض انت واجبك تحافظ عليها. زين، هسه هاي مرة غريبة فاقده تتصل بيك، ايش خلاها ايش قد تتصل؟ مأثر بيها؟ اي. ايش قد الحمد مأثر لله بيها والشكر. لما انه تتصل بيك و ابو حيدر، هاي والدة شهيد، طبعا الوليد الواحد اللي عندها اللي بعمر 14 سنة. الله اكبر. واللي تنطي بس هو الرحمة الله وتعاطله يوم وصبحية ببيتها، ما تطي له دفن. الله اكبر. هاي الوالدة يعني مثل ما وصل لي وكان الاتصال، يعني مطية ابنها بشرط ان تروح وياهم للمقبرة وتواجه الدفان، فانكتب النص بعنوان مواجهة الدفان. وصلت هي قابلت الدفان وليتها قبالها، قالت له حط احد الراس مخد. حط احد الراس مخد، لا قذلة واليد تبدل. الله يا علي. حط احد الراس مخد، لا قذلة وليد التبد. لا قذلة واليد تبدل. تقول له اثنين كون يشيل لحد، مو ماله خله ينام واحد. سوالف احكيها بقناعة، ساعة بقبر وبحضن ساعة. وليد طر كبدي وداعة، تقول لهم جيت وجبت حتى متاعة. يطيق قلبك لا تدفان، يطيق قلبك هاك طم. وبصفه حضر قبر لمه، تقول له لو ما قدر ربك وحكمك ميت وبغريفتنا ضمه. الله الله. يطيق قلبك يهاك طم. وبصفه حضر قبر لمه، لو ما قدر ربك وحكمه ميت وبغريفتنا ضمه. تقول له فنك تحط عينك بعينه، ميت واليد وحاسدينه. اوف. فنك تحط عينك بعينه، ميت وليدي وحاسدين. هاقت حلو صاحوا علينا هالميت المن دافنينه. الله اكبر. تقول له نايم رغد يا بعد طولي، فك الجفن خلونا لولي. تقول دفانت وليدي بجولي، ليش ما نقدر ندفنه وحجولي؟ ايش حجولي؟ تقول من كشف الدفان جسمه ما دفنه، قال الطونه الشمه. صحت انا يمه وهو يمه، والقبر فارغ قام طمه. اخ. يقول ظليت اصبر علي يدفنون، قاموا علي النوم يبكون. شلون اقول؟ وقالوا شلون ما عندنا جرعة على الزغيرون، ما عندنا جرعة على الزغيرون. كبير يا اخي. البث الشبكي والتوزيع حسين العتابي، حسين العتابي. الشهداء.